راني جبت لكم la salade prestige اللي حديروها غدوه ان شاء الله في الطاولة الرمضانية. la salade هذه تجي بزاف بنينه، ونهار الاول كامل نحبوا البريستيج. شوفوا لي الاناقة والبنه راهي تحكي وحدها بواحد التتبيله خطيرة، وطريقه التحضير سهلة وسريعة وانتم فريتوها كالعادة. شوف كيف راني ناكل، بصحتكم شهيتكم في الجنة. اول حاجة حنديروها في المقله تاعنا، نديروا نص حبه تاع البصل تكون مقطعه petits dés، راح نزيدوا عليها قرن تاعنا تاع الفلفل الاحمر ثاني هو يكون petits dés، نقليوهم مليح. من بعد راح نزيدوا شوية تاع الثوم، وراح نديروا les épices في الاخير اللي هما العكري، شوية تاع الكمون، فلفل اسود والملح. من الجهة تكونوا طيبتوا الروز تاعكم، كي طيبوه لازم رايحين اوتوماتيك تبردوه باش هكا ما يكملش la cuisson ديالو. من بعد كي يطيب تعاودوا ترجعوا هذيك التتبيله الخطيرة وتضيفوا الاضافات، ال maïs، ال thon، الزيتون، تعود لكم واش يكون عندكم في الدار. رايحين تليموا كلش هذاك ال mélange بالهنا بالمايونيز، تعمروا في les verrines، sinon تحبوها collectif تزينوها كيما تحبوا. انا درتها بهذه الطريقة وهذه بالطريقة. دوكا تعود لكم هكا وصفه اليوم، خفيفة ظريفة surtout بنينه.